شارلوت حداد فرحات. هلأ ساكنة بأنطلياس بالبيت اللي خلقت فيه. عمري 72 سنة، من مواليد 47. مهنتي أمينة مكتبة سبيسياليزي، مكتبة مش عامة، مكتبة جامعية اللي هي مكتبة كلية الحقوق بالجامعة اليسوعية. أنا تزوجت سنة 72، بس ب4 أيار 1980 صار أنطوان جوزي صار معه انفجار بالراس. بعد 10 أيام يعني ب13 شهر توفى أنطوان. ومثل ما دايما بس يترك حدا بيترك وراه ورثة. هالورثة كانت أول شي 3 أولاد، كان صار لنا بس 8 سنين متجوزين. 4.5 جانين، 4.5 جوزيف 1.5 وزينة 7 أشهر. وبلشت على مدة 9 سنين اشتغل كأمينة مكتبة. لل89 قوية الحرب، أنا أختي اللي مجوزة بفرنسا تلفنت لي قالت لي تجيب الأولاد وبتجي. رحنا على فرنسا، أخذنا 3 أولاد بالبابور على قبرص، ومن قبرص طيارة على فرنسا. بهالوقت قضيت سنة حطيت الأولاد بالمدارس، وما رح خبرك كيف الله كان معي مع كل هالشروط الصعبة والعصيبة اللي امبوسيبل. أنا بعدني واصلة على فرنسا أقدر استأجر. شوفي يعني لو ما في إيد الله معي، ما كان عمري 40 سنة كان عملت نفضة تكنيكية لا أقدر فوت سوق العمل بفرنسا. الإيد بهالسنة كلها شهر واحد اشتغل فيه دفع لي أجار بيت. عملت رامبلاسمان سكرتيرة، ما بعرف وين هي، ما عم بفتشوا على السكرتيرة. رحت اشتغلت، وآخر نهار أنا وراجع على البيت مصرياتي عم بيدوبوا. كانت جايبة معي نتفة مصاري، أمي ساعدتني، أختي ساعدتني، عمي ساعدني. بس إذا ما عندك رانتريكو بيرمانانت ما فيك تقعدي بفرنسا. قلت له صليت هيك من قلبي كلمتين بكل بساطة. قلت له بعدك بيي، بدك تقلي شو بدك مني، ارجع على لبنان يسواني يسوى كل أصحابي اللي قاعدين تحت الأزايف. بدك ابقى بفرنسا، بدك انت تعرف تلاقي لي شغل. بوصل على البيت بقولوا لي الولاد تلفن لك فلان، احكي معه. من وقت التليفون كان موعد شغل، واشتغلت 15 سنة بمؤسسة. وخبرك انه بس تخلصت شغلي بفرنسا رجعت على لبنان. كبروا الولاد، جوزوا الولاد، صار عندهم عيال، كل واحد عنده مسيرته، كل واحد عنده عائلته. مش انه تركتهم، بس انه كل واحد طار. صاحبتي اللي حملتني بال1980 قلت لها بس ارجع على لبنان بدي ساعدك. كان رجوع للبنان وفيا لهالبروميس، لهالوعد. رجعت على لبنان عندي بروجي دو في، مشروع حياة. أعطي من وقتي، أعطي من مهاراتي لخدمة هالمؤسسة يلي مديرتها صاحبتي. كل واحد منا بيحب حياته يجمع شيء رصيد. يلي بيحب يعمل رصيد بالبنك، ليش لا؟ سي امبورتون، مصاري هي شغلة مهمة. أهم شيء واحد يعمل رصيد أيام بحياتي. وشو هو مرجعك؟ لازم تشتغل على المراجع، على الأيام، كبرها بقلبها، تعيشها وما تتخلى عنها. هيدا أهم رصيد بقلبكم وبحياتكم بالمشاكل اللي رح تمرقوا فيها. وكل ما بيكون في مشكل كل ما بيكبر هالرصيد. لبنان التاريخ الحي.